بعد اكتشاف مزرعة للطيور الداجنة مصابة بإنفلونزا طيور في سريس شرق جنين، عملت طواقم مديريتي الزراعة والبيطرة على محاولة السيطرة على الوباء، إلا أن عدد الطيور الكبير يحتاج لمعدات وعاملين للتعامل مع الحدث، في حين لم تبدي أي جهات مسؤولة أي تعاون أو تواجد في موقع الحدث وفقا للمواطنين. بعد صدور النتائج المخبرية أمس بثبوت إصابة الطيور الداجنة في مزرعة في سيريس شرق جنين بفيروس إنفلونزا الطيور، تم إجراء فحوص للعاملين فيها ولم يثبت أي إصابة حتى الآن. تم البارحة مسوحات لجميع العاملين في هذه المزارع والحمد لله لم يكن هناك أي إصابة. تم إعطاء جميع العاملين جرعات وقائية من دواء التام فلو، وجاهزيتنا عالية الحمد لله في وزارة الصحة. بلغ عدد الطيور المصابة والنافقة بالمزرعة منذ 3 أيام 18,000 طير كبير الحجم، إذ يبلغ وزن الطير الواحد حوالي 20 كيلوغراما. وحتى ساعة إنجاز هذا التقرير عصر اليوم لم يتم التعامل مع الحدث رغم خطورة الوباء بشكل جدي، حيث تواجد موظفو مديريتي البيطرة والزراعة في الموقع، إلا أن عدد الطيور المصابة بالمرض وآليات التخلص منها عن طريق الحرق والدفن بحاجة لعدد كبير من العاملين والخبراء والتعاون ما بين الجهات المسؤولة التي لم تكن موجودة في الموقع ولم تبدي أي تعاون على أرض الواقع. ما نتمنى أنه الكل فعلا يتعاون معنا، لأنه ما زال التعاون هو لغاية هذه اللحظة هو دون المطلوب، حتى نقدر نحقق فعلا رسالتنا ونقدر نحقق الأمن في الحيوي في هذه المنطقة والسلام للمواطنين ولمزارعنا إن شاء الله. أهالي المنطقة أبدوا تخوفا واضحا من سوء التعامل مع الطيور المريضة والنافقة، وأبدوا تخوفهم من انتشار المرض كصاحب المزرعة الذي عبر عن أسفه لما حصل، بالإضافة لخسارته التي وصلت لملايين الشواكل. نناشد المحافظات انها تساعد محافظة جنين على هذا البلاء، يعني يقيم الوباء هذا مش على صاحب المزرعة وهو ماله راح، ولكن هذا خطر على البشر المحيطة به وعلى الدول المجاورة علينا. ورغم إنجاز الحفرة التي سيتم فيها حرق الطيور، إلا أن العملية بحاجة لعدد كبير من العمال والمعدات، وعلى أرض الواقع لا يوجد إلا جرافتان وما لا يزيد على 10 عمال، لا يكفي للتعامل مع الموقف بما يحتاجه من سرعة كبيرة. جهود مديرية الزراعة والبيطرة جاءت ضمن حملة لفحص بؤر الإصابة بالمرض والاشتباه به، وذلك لتعزيز إجراءات العزل والاحتياط لمقاومة المرض، ولكن ما يحدث على أرض الواقع يدل على جهود منقوصة وحاجة المديريات لمزيد من الدعم للسيطرة على المرض. من قرية سيريس شرق مدينة جنين، ميساء الأحمد، تلفزيون فلسطين.